بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم نصرك المؤزر، اللهم نصرك المؤزر، اللهم نصرك المؤزر الذي وعدت. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزل، وإن كان رزقي في الأرض فأخرج، وإن كان رزقي بعيدا فقرب، وإن كان رزقي قريبا فيسر، وإن كان رزقي قليلا فأكسر، وإن كان رزقي كثيرا فبارك لي فيه. اللهم إني أسألك رزقا لا يعد، ودعوة لا ترد، وأبوابا للخير لا تصد، ونعيما ليس له حد. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعله الوارث مني، وانصرني على من ظلمني وخذ حقي منه. اللهم إني أعوذ بك من ليلة السوء ومن يوم السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا، إنك أنت الوهاب. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء، وأعوذ بك ربي من أهواء نفسي ومن هوى يبعدني عن طاعتك. اللهم لا تخزنا بالحياة الدنيا وارحمنا، إنك أنت الرحيم. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم، أسألك ألا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إني أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. أنت الأول وأنت الآخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أرجو رحمتك فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، إنك أنت الوهاب. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم كما أحسنت خلقي فأحسن خلقي. اللهم آتني الحكمة التي أوتيتها. اللهم ألهمني رشدي وأعزني من شر نفسي. اللهم إني أعوذ بك من أن أضل أو أضل أو أذل أو أذل أو أجهل أو يجهل علي. اللهم احفظني من فوقي ومن تحتي وعن يميني وعن شمالي ومن أمامي ومن خلفي، كما حفظت الذكرى، إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل دعاءنا وأرنا عجائب قدرتك في سرعة الاستجابة، وبشرنا بما ننتظره، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع ودعاء لا يسمع، وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر علي، وانصرني على من بغى علي. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل وسوء الكبر، وأعوذ بك ربي من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من دعوة لا يستجاب لها. اللهم أنت الغني، اقضي حاجتي واقضي عني الدين وأبعد عني الفقر ويسر لي رزقي.
اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو من كل ذنب وأتوب إليه.